يا مرحبا بمشاهدي ترندنج في آخر أيام الأسبوع. سنعود بكم بالزمن إلى 2011، اللحظة الفارقة في تونس لصوت صدح في شارع الحبيب بورقيبة. تحيا الحرية، المجد للشهداء، يا توانسة ما عادش خوف. المجرم هرب، المجرم هرب، بان عليه هرب، بان عليه هرب من الشعب التونسي، بان عليه هرب، بان عليه هرب، بان عليه هرب. مشهد أصبح من كلاسيكيات الثورات العربية. تونسي يتحدى منع التجوال بصوته المبحوح، يعلن للتوانسة خروج الرئيس السابق زين العابدين بن علي من البلاد. وتبع هذه الليلة مغادرة بن علي إلى السعودية التي عرضت استضافته وعاش فيها حتى إعلان وفاته بمدينة جدة عن عمر ناهز 83 عاما. بعد إعلان وفاته بدأت التكهنات حول مكان دفنه. هل سيعاد جثمانه إلى تونس أم سيدفن في السعودية؟ انقسمت الآراء بين معارض ومؤيد لرجوع جثمانه. دعونا نستمع إلى بعضها. كان قلت لك ما يقلقش المجيء نتاعو، هو ميت، ما يقلقش المجتمع، ما يعملش ثوره، ما يفسدناش المحيط نتاعنا، الجو الرئاسه، واحنا في قادمين على انتخابات جديده ونحبوا الامل. اذا كان يقلق من المستحسن لا ما يجيش. يسحق يدفن في بلاده، ما زالش يضره، هو انسان ميت، انسان كان رئيس تبع تاريخ تونس بكل صفه، حكم تونس 23 سنه. انا اللي تفكرته اللي برشا قالوا نحبوه يرجع معناها ويتدفن في بلاده وكل شيء. انا تفكرت اللي هو هرب، خرج معناها. بالنسبه لي انا عبد حاب يموت في بلاده وما كانش يخرج منها. منشور على فيسبوك لمحامي بن علي منير بن صالحة حسم الجدل بشأن هذه المسألة، مسألة الدفن. قال الرئيس بن علي يتم حمل جثمانه اليوم إلى مكة لدفنه غدا هناك مثلما أوصى. الموضوع كان له صدى على وسائل التواصل الاجتماعي. لما تقول قداش ظلمتوه الراجل، شوفوا حسن خاتمته، وقتاش باش يدفن وإيش باش يدفن. أما بالنسبة لعلا الحسن فتقول يعني ليش بمكة على أساس التراب والأرض يشفعوا له؟ ترى أبو جهل وأبو لهب اندفنوا بنفس الأرض، ما يشفع للإنسان إلا عمله. منجي يقول منجي هو تونسي ومن حقه أن يدفن في بلده وتقام له جنازة، لقد كان رئيسا لهذه البلاد. أما عماد العبدلي يقول والله لو دفنت في الحرم لأفزعتك في قبرك آلام ضحاياك، أكره الضحايا الذين يحترمون جلاديهم. قالها الفيلسوف سارتر وأضيف عليها أني أكره الضحايا الذين يحترمون جلاديهم حتى وهم أموات. ولكن هل كان هذا كل ما أوصى به بن علي محاميه؟ يقول المحامي إنه ترك رسالة صوتية إلى الشعب التونسي وأوصى بأن تنشر بعد وفاته. على كل حال المحامي منير بن صالحة محامي بن علي ينضم إلي عبر الهاتف. مرحبا بك. ما هو مضمون الرسالة التي تركها في هذه الوصية أو عن ماذا يتحدث فيها؟ مرحبا بك ومرحبا بجميع المشاهدين. أولا أترحم على الرئيس السابق زين العابدين بن علي وتغمده الله برحمته الواسعة. بالنسبة لوصية الرئيس بن علي أوصى أن يدفن في العربية السعودية لأنه هناك إشكالان. الإشكال الأول أنه في تونس رجوع جثمان بن علي حتى يدفن في تونس ليس موضوع إجماع سياسي مثل ما تفضلتم الآن بعرض ذلك على السادة المشاهدين. هناك من يقول أن بن علي يستحق أن يعود إلى بلده وهو جزء كبير من الشعب التونسي الذي يحن ويعتبر أن فترة بن علي هي فترة ازدهار اقتصادي وأمني. هناك جزء آخر يرفض رجوع جثمان بن علي ويستغل هذه الفرصة حتى ينهال. طيب سؤالي هنا فقط، الوصية التي تركها أو التسجيل الصوتي الذي تحدثت عنه حضرتك يتعلق فقط بمراسم الدفن وأين هو الدفن أم هناك فيه شيء آخر؟ هناك وصية بصوته عند أحد الثقات وليس بالضرورة أن يكون أحدا من عائلته. هو أحد الثقات الذين ترك لديهم الرئيس بن علي رسالة صوتية إلى الشعب التونسي
سوف يتم الإعلان عنها في الإبدان، فيها مواقف الرئيس بن علي من الثورة، من الوضع السياسي، من الانتقال الديمقراطي، من هيئة الحقيقة والكرامة، وفيها أيضا اعتراف منه فترة حكمه. طيب لماذا برأيك وأنت محاميه ومن المفترض أن تكون على اتصال مع ذويه، لماذا لم يتحدث خلال فترة حكمه، يعني خلال فترة وجوده في السعودية من 2011، بل ترك وصية بعدما مات ليتحدث بها إلى الشعب التونسي بعد وفاته؟ أولا الرئيس بن علي كان يحترم واجب الجوار. العربية السعودية هي بلد استضاف الرئيس وأجاره، وعندما نقول في الإسلام فلان في جواري أي أوفر له الحماية، لكن بشرط أن لا يحرجني أمام العالم بتصريحات من شأنها أن تمس من توازن السياسي في بلد الضيافة. لذلك كان يفهم بن علي أن وضعه هو وضع حماية، لكن لا يجب أن يتدخل في الشؤون الخارجية أو يعطي تصريحات من شأنها أن تمس من سياسات دول أخرى. لكن في نفس الوقت كان بن علي يرفض أن يغادر الحياة دون أن يكون الشعب التونسي قد سمع صوته. كل الشكر لك عبر الهاتف، شكرا لك عبر الهاتف المحامي التونسي منير بن صالحة محامي بن علي.